يو كونيتشوا يا شعب الصيان المزل، كيف الحال؟ أتمنى تكونوا بخير وبصحة وعافية. موضوع الفيديو اليوم عن أي مؤدي صوت أفضل لشخصية سون جوجو. يا مدير، ويلا خلونا نبدأ. طبعا سأعرض لكم 3 مقاطع مختلفة عن مؤديين صوت جوجو باللغة العربية واللغة الإنجليزية واليابانية، وبعدها سأخبركم بترتيب الخاص من أسوأ مؤدي صوت إلى أفضل مؤدي صوت بالنسبة لي. ويلا يا مدير، ليتس جو. هذا يعد غشا أيها الزعيم، ولكن يطلب إلينا القيام بالأعمال المنزلية، ولم أقم بهذه الأعمال من قبل. إذا وأحتاج إلى وقت هل يمكنك فعل هذا سيدي؟ Hold on, we need Frieza. It was my fault for well, of course it does. It's just I feel I'm at least partly to blame for forgetting Frieza's such a terrible sneaky weakness. You've got to forget about whatever. طبعا كما رأيتم مؤديين صوت جوجو بصراحة أبدعوا بمعنى الكلمة. يب. بالنسبة للمركز الثالث أعطيها للدبلجة اليابانية. طبعا ميكاسا ومؤدية صوت جوجو باللغة اليابانية أبدعت بمعنى الكلمة من ناحية نبرة الصوت، وأيضا أدائها في الدبلجة صراحة كان أسطوري بمعنى الكلمة. وأما المركز الثاني أعطاه للدبلجة العربية. طبعا رافت باروز أبدع صراحة في دراغون بول زد كي، وأبدع أيضا في دراغون بول سوبر بصراحة وأعجبني بمعنى الكلمة. طبعا بلا منازع المركز الأول للدبلجة الإنجليزية، بصراحة صوته أكثر من أسطوري، صوته فخامة. وطبعا هذا من وجهة نظري يا أحبائي، لا تتعصبوا صراحة، هذا وجهة نظري لا أكثر ولا أقل. شاركوا رأيكم بالتعليقات، وأي دبلجة أفضل بالنسبة لكم. أعرف رأيكم عن هذا الموضوع، وبس شكرا لكم على المشاهدة حتى النهاية. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس لكم كل جديد يا صديقي. وإلى اللقاء يا شعبي الغالي، ومع السلامة. أراكم في أقرب وقت ممكن إن شاء الله. وداعا.